طلبت نعمة؟ ايه يا عمو، راحت طلبتها. ومن امتى هالحكي يا ام زكي؟ يعني من يومين ثلاثة. وليش ما خبرتيني يا مو؟ هاي خبرتك يا عمو، شو بتقدري تعملي؟ شلون شو بقدر اعمل؟ صحيح عصام، يعني شو بدك تعملي؟ الزلمة بده يتجوز على سنة الله ورسوله. تقبريني جميلة، لا تزعلي مني خالتي. ايه يا اختي، هذا رأي ام بشير، بدها تجوز ابنها مشان تفرح له بشي ولد. وانت شو قلتي له يا مو؟ قلت له تجوز. هيك بتقولي له تجوز؟ شو بدي اقول له يا عمو؟ اصلا هو ما كان عنده خبر. ما كان عنده خبر؟ لا، ام بشير راحت طلبت نعمة من ورا ظهره. يعني هو ما بده؟ ما بده يا عمو، ما بده. بس بتعرفي بشير ما بيطلع عن طوع امه. يبعث لك الهالكة يا ام بشير، يبعث لك الهالكة. رح تعمل ابنها مرمطة بالحارة للرايح والجاي. لك شلون بتعمل هيك؟ هذا رجال. يا لطيف عليها هالام بشير، إلها كل فصل وفصل، الله يصلحها ويهديها إلهي. ام زكي، قولتك ام ظافر بتعطيه؟ لك يا اختي بسلامة عرفك، ام ظافر ما لها رأي، ما بتبت بموضوع، الرأي كله لأبو ظافر. هلا أبو ظافر عم يفكر وبعدين هو ببت بالرأي.